يا صباح الخير، انا سمر ودي قناتي. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض نوع من انواع الكفته جميله جدا، كفته الفراخ. حاجه كده من الاخر وبتشي زي ما انتم شايفين. طبعا انا عامله وصفات كتيره لانواع من الكفته كتيره قوي على القناه. هسيب لكم اللينكات في صندوق الوصف، ادخلوا اتفرجوا عليها هتعجبكم قوي. وصفات موفره واقتصاديه، والكفته دي موفره واقتصاديه وجميله جدا، وكمان بتشي قوي يا جماعه زي ما انتم شايفينها بتتكلم عن نفسها. يلا نبدأ الوصفة ونقول بسم الله ونشوف مقاديرنا ايه. معايا صدر فرخة ربع كيلو او ازيد من ربع كيلو شوية. معايا ورك فرخة مخلي. ليه حطيت صدور ووراك مع بعض؟ لان الصدور بتبقى قاسية، فالوراك بتدي للكفتة طراوة حلوة جدا. جربيها بالطريقة دي هتعجبك. نبدأ نقطع صدر الفرخة كده زي ما انتم شايفين عشان نطحنه. زي ما قلت لكم انا عامله وصفات كتيره قوي للكفته على القناه، ادخلوا عليها شوفوها هتعجبكم جدا. انا قطعتها هنا مكعبات. هنبدأ بقى نطحن الايه الصدور والوراك مع بعض كده. هنشوف بقية المكونات. معايا حزمة بقدونس مقطعة مكعبات. معايا قرن فلفل رومي كبير احمر حلو جدا، هيدي لون حلو جدا للكفتة وطعم رائع. ومعايا بصلاية مبشورة مصفياها من المية. هنبدأ بقى نجيب الكبة وننزل بالفراخ عشان نطحنها. زي ما قلت لك الصدور مع الوراك بتدي طعم تحفة جدا وطراوة حلوة جدا للكفتة. هبدأ بقى ايه اطحن الكفتة لغاية ما تديني الايه القوام المناسب، وهوريكم القوام بتاعها عامل ازاي. انا هطحنها طحن ايه فظيع، يعني هنطحنها ونضربها ضرب مبرح كده لغاية ما تطحن حلو قوي. لازم نطحنها كويس عشان تدينا النوعية اللي احنا محتاجينها، مش عايزين فيها اي تكتلات خالص. بعد ما طحنتها هو ده القوام المناسب. زي ما انتم شايفين ناعمة ازاي قوي. بصوا احنا عايزين النعومية دي بتاعتها، مش اكتر من كده. نبدأ بقى ننزل ببقية المكونات عليها. بالبصلاية المبشورة، وهنزل بالبقدونس. انزلي بالكمية اللي انت عايزاها من البقدونس. انا هنزل كده بكمية، لو لقيتها كده كفاية يبقى خلاص. بصوا انا بالنسبة لي الكمية دي كفاية. وهنزل بقرن الفلفل الرومي الاحمر ده. الفلفل هيدي لون حلو جدا للكفتة يا جماعة، وطعم مش قادرة اقول لكم يعني. هنبدأ بقى نطحن ايه كل المكونات دي مع بعض. بص انا جيت اطحن هنا لقيت الكمية كبيرة جدا، الكبة ما كانتش عايزة تلف فقسمتها على جزئين. اطحن اول جزء كده ونشوفه مع بعض. الكفتة دي زي ما قلت لكم كده حلوة وموفرة واقتصادية وجميلة جدا يا جماعة. طعمها بصراحة بيبقى حكاية رائعة كده. بصوا لما طحنتها ادتني القوام ده زي ما انتم شايفين، كل المكونات اتطحنت مع بعض. انت ممكن تعجنيهم على ايديكي بس هياخدوا وقت اطول معاكي، بس في الكبة بيبقى احسن. بصوا القوام. نبدأ بقى ننزل بالكمية الباقية نطحنها برضو. لو عجنتيها على ايديكي مفيش مشاكل، بس هتاخد وقت معاكي طويل قوي والفلفل هيبقى قاسي مش هيتطحن معاكي كويس، فلازم تعمليها في الكبة. بعد ما طحنت الكمية التانية زي ما انتم شايفين بصوا لون الفلفل فيها اللون الاحمر، مديها لون احمر جميل قوي. اللون مديها الفلفل مديها لون حلو جدا يا جماعة. نزلت كل الكمية كده زي ما انتم شايفينها. هقلبها كلها مع بعض عشان تبقى لون واحد، لان الفلفل كان في اول ضربة كان قليل، لونه كان قليل يعني. بعد كده نحط عليها التوابل ونريحها شوية وبعدين نشتغل بيها. معايا التوابل معلقة صغيرة من كل حاجة، معلقة صغيرة من بابريكا، فلفل اسود، بهارات مشاوي، حبة حبهان صغيرين. هننزل بملح طبعا. الملح دايما بقول لكم حسب الرغبة. هننزل بنص معلقة توم مهروسة. هنزل بكيس فيجيتار او بقسماط ناعم عشان يخلي الكفتة تمسك مع بعضيها. انا نزلت هنا بنص كيس الفيجيتار.
وخليت الباقي هنقلبهم ونعجنهم مع بعض، ولو احتاجنا هننزل بالباقي، ولو محتاجة زيادة هحط تاني. احنا هنفضل نعجن فيها كده بالبقسماط لغاية ما نشوفها تتكون معانا ايه، كورة يعني. لانها كونت كورة يبقى هي كده تمام. هنزل ببقية البقسماط هنا كده. عايزه اقول لكم ان انا كمان حطيت نص كيس فيجيتار تاني، بس ما تصورش للاسف، اللقطه ما تصورتش، كانت محتاجه بقسماط كمان. وبعد كده بقى نحاول نكورها نشوف هتتكور معانا يبقى كده تمام. بص انا بشوفها معاكم ازاي. كده بقت كوره حلوه قوي. هنسيبها بقى ترتاح ربع ساعه في التلاجة، وبعد كده نبدا نشتغل بيها. هنعمل هنا بقى تتبيله ليها كده او صوص عشان نتبل بيه الكفته. عصير البصلايه اللي احنا كنا حاطينها وبشرت عليها طماطمايه، وهنزل عليها بمعلقتين من الزيت. هنزل عليها بملح وفلفل، وهقلبها كويس جدا عشان التتبيله دي هتسهل علينا حلوه قوي، وتدي طعم حلو قوي للكفته كمان واحنا بنتبلها. متخليهاش تلزق على على السيخ كده وانتي بتصبعيها ولا اي حاجه. بس كده. هنبدا بقى ايه، نخرج الكفته ونصبعها. خرجت الكفته من التلاجة قعدت ربع ساعه. نبدأ بقى نجيب كده ايه اسياخ معانا نصبع عليها. لو ما عندكيش عصاية معلقة خشب سوري، اي حاجة تصبعي عليها. انا كان عندي الاسياخ بتاعت الشيش دي، بس دي الاسياخ الصغيرة، خدت 4 نعمله حجم واحد يعني كبير. ابتديت بقى اصبع الكفتة عليها كده زي ما انتم شايفين. بصوا لون الكفتة تحفة، الفلفل مديها لون رهيب هو والبابريكا بصراحة. بسم الله ما شاء الله يعني جميلة جدا. نبدأ بقى ناخد من التتبيلة دي ونصبع بيها الكفتة عشان ما تلزقش معانا، وهتديها لون وطعم طبعا جميل. هنصبع الكفتة صوابع صغيرة تبقى قد الطرب كده زي ما انتم شايفين، واصغر من الطرب كمان. حلوة قوي زي ما انتم شايفين. بصوا صبعناها ازاي، الصابع صغير جدا كده، بقى طعمها تحفة. وزي ما قلت لكم الوراك بتدي الكفتة طراوة يا جماعة. صبعنا صابع تاني معانا كده برضو، ناخد من التتبيلة دي ونحطها على الكفتة ونصبع زي ما قلنا. الصابع يبقى صغير، اصغر من صابع الطرب كمان. بصوا شكله عامل ازاي، هو ده الحجم المناسب ليه. خلاص كده زي ما انتم شايفين الكفتة هحطها في الفريزر من 10 دقايق لربع ساعة لغاية ما تتشمع معانا، وبعدين نبقى نشتغل بيها. هعمل شوية سلطة هنا بقى بتتعمل جنب المشاوي، جنب الكفتة، جنب الطرب، جنب الفراخ المشوية، رائعة قوي. معايا عصير ليمونتين، معايا نص معلقة سماق صغيرة، هقلبهم كويس جدا. معايا طماطميتين مقطعهم جوليان، هنزل بيهم. معايا بصلايه مقطعه جوليان، ومعايا خيارتين مقطعاهم طرنشات كده شبه الجوليان يعني، ومعايا بقدونس. وطبعا هنزل بملح. هنا كنت غيرت البوله لان البوله كانت صغيره مش هينفع اقلب السلطه فيها. هقلب بقى كويس جدا كده السلطه دي. عايزه اقول لكم ان طعم السماق فيه بيديها مزازه حلوه جدا للسلطه. احلى سلطه ممكن تاكليها جنب مشاوي محاشي، رائعه بصراحه يعني. كده السلطه تمام. رحنا على النار وحطينا طاسه ونزلنا فيها بزيت. هبدا بقى اجيب الكفته بعد ما خدناها من الفريزر، هنزل بيها. النار هتبقى متوسطه، يعني ما بين الهاديه والمتوسطه، ما تعلاش على المتوسطه، ما تبقاش عاليه عشان الكفته ما تتحمرش بسرعه وبعدين ما تستويش من جوه. وطبعا مش هنقلبها الا لما تاخد وش
تاخد لون كده من تحت وبعدين نبقى نقلبها. عايزه اقول لكم ان ريحتها وشكلها تحفه، يعني بصراحه هي بتتكلم عن نفسها، حاجه كده من الاخر. وزي ما قلت لكم في وصفات كفته كتير في القناه، ادخلوا شوفوها هتعجبكم جدا، وموفره واقتصاديه برضو. بصوا اللون بتاعها، لونها بقى وردي ازاي، احمرت من على الجنبين. بصوا الشكل رائع، جميله جدا ولونها تحفه كده. هنكمل طبعا بقيه الكميه وبعدين نشوف مع بعض. بعد ما كملت الكميه كده زي ما انتم شايفين ببدا عين، بص اللون كده تمام. خلاص انا خلصت الكميه، هنبدا بقى ايه، نحطها في الايه، في طبق التقديم. انزل بالكفته كده زي ما انتم شايفين، شكلها تحفه جدا، ولا لونها يا جماعه يعني، والريحه بتاعتها مش قادره اقول لكم، جميله جميله جميله. ممكن تاكليها مع عيش، مع مكرونه، مع رز. انا النهارده ان شاء الله عاملاها مع رز اصفر ومع السلطه. بعد ما رصيتها هنا وحطيت معاها الرز والسلطه، كمان انا دهنتها بالصوص اللي احنا كنا عاملينه التتبيله، عشان تديها لمعه كده جميله، مخليه طبعا طعمها ولونها حكايه. بس زي ما انتم شايفين الطبق بيتكلم عن نفسه. بصوا، بصوا الكفته شكلها شهي قوي ازاي، بصوا، واللمعه اللي فيها جميله ازاي، حاجه كده من الاخر، يعني طبق تحفه. طبعا ولو عجبكم الوصفه ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعيل الجرس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بصوا الكفته من جوه عامله ازاي، بتشهي حاجه كده من الاخر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.